ليا بليبسي. هاد الناس ماليين فيك ولا والو؟ سكتي راه مخرجيني من عين البرا. الله يتبعك البلاتيه وياها. تعالي جلسي معنا الزاهيه. ايوا خايتها جلسي، حيدي الوحش من بنتك. انا سالا نوجد لكم ما تجا غدرو. ايوا الله يخلف عليك. راه جات تجلس، دارت غير الصواب. انا بعد الايام مبقيتش قاده ناكل، وليت كنشم ريحه الماكلة كتشدني الرده. مبروك عليك بنيتي، هذا شغل لوحم. هاويلي اش من وحم اخايتي؟ واش بغيتي الزاهيه؟ هاتي غتولي جده. واش بغيتي اخايتي؟ هي الدريه غتعمر لكم الدار بالدراري. لا لا خيتي باقي الحال على الاولاد. ايوا لا لا، على هاد الحساب وليتي باغا تدخلي في قضاء الله. وريني شكون تفل عليك وشكون سلاك. زيدي تسنتي اخر ما غناش ام كلثوم. السيدة نعسات فاقت قالت لك انا حامله. حامله؟ منين حامله اختي؟ من نيفك ولا منين؟ هاي الزواكه ديال رمضان بدات عاوتاني. الليات كنتو كيضربوا العامين عاد كيحملوا. اشوف هذيك الناشفه من اللحية بنتي لالاك لاها لالاك غتي اختي. الله يرحم بالوالدين ما تلاقيش ليا السلوكه، راني خايبة وخاسره وما كنتصاوبش. بقيت الا كنتي ما كتصاوبيش انا راه في راي en personne. شوف هذيك الشارفه خليك بعيدة انتيا ديري، وانت لا جواج طفرتيه، العائلة مقوده، لا كنيه مقوده، يسمعوا الناس يوليو يترعدوا. انت مش كنيتهم بعدا، كنيتهم بف. وسيروا عائلة البف، طحتوا مع صاحب دعوتكم. اويلا اختي واش هذيك نيه ولا علامة وعلامة تحرش؟ زقر من في الكنية جوج حروف تقولي غيخلصوا عليها. بف وليدي بف. والله بنتي لا زادت عندكم الضربة نوضي جمع حوايجك. ايوا لا لا وسعي الخطوة.